السلام عليكم الإخوان. بحال شفنا في الفيديو السابق كنا هضرنا على الديكلاراسيون اون ديتاي وشفنا التعريف ديالها وشفنا لي كاركتيرستيك ديالها. الوغ دابا خصنا نبريسيزيو واحد الحاجة، هي il est précisé par ailleurs que seuls sont dispensés de la souscription de la déclaration en détail. هاد لي سيكسيبسيون هادو غادي نشوفو دابا بعض الحوايج اللي محددين انهم ما كيخضعوش لا ديكلاراسيون اون ديتاي. شنو هما؟ لي نافير دو كوميرس اي بافيون اي لي باتيمون دو غير باتون بافيون marocains ayant fait l'objet d'une déclaration de mise à la consommation à la première importation. Ça veut dire ان شركه شرات باطو، شركه الملاحه شرات باطو عشراتو، عملت له ديكلاراسيون دو ميز على كونسوماسيون، خلصت عليه لي درواي طاكس. الوغ ما كتخضعش ديك الساعه كل مره مثلا سفر رجع خصنا نعملوا ان ديكلاراسيون، بحال مثلا شرات شي طوموبيل ولا الموتور ولا مثلا شي تراكتور اغريكول ولا شي تراكتور روتيي ولا شي حاجه عشرتيه صافي كيرجع ناتوراليزي كيعملوا له الماتريكول ماروكان صافي كيكون تعملت له الديكلاراسيون النهار الاولاني. الوغ ما كيتعاودش نعملوا له اون اوتر ديكلاراسيون. ولكن هاد لي نافيغ هادو مغربيين doivent faire l'objet d'une déclaration d'exportation en cas de cession à un pavillon étranger. مثلا في الوقت اللي مثلا ديك الشركه باعت هذاك الباطو او لا عملت له انسيسيون كتعمل له ان ديكلاراسيون ديكسبورتاسيون. هذه من جهه. بقاو لنا les navires de commerce et les bâtiments de guerre, bâtons, pavillons étrangers effectuant les missions commerciales, des escales ou des visites au Maroc. يعني هاد les bâtons étrangers أو les navires étrangers اللي هما des navires commerciaux أو لا واخا يكونوا قطع بحرية حربية كتكون جازت في المغرب، اما غير باش عندها واحد المهمه تجاريه او لا مثلا كتعمل غير ليسكال غير جايزه غتوقف ربما تزود بالمحروقات ولا شي حاجه، او لا كتكون طلبت باش تعمل اون فيزيت او ماروك. هذه الثانيه. الوغ دابا خصنا نشوفو فورمول دو لا ديكلاراسيون ديتاي، كاركتير ماتريال ديالها، يعني هاد الديكلاراسيون اون ديتاي كيفاش عامله والورق اللي كتطبع عليه بالتحديد. Cette formule s'applique à tous les régimes douaniers d'importation ou d'exportation à l'exclusion des opérations اللي هما كيكونوا couverts par هاد لي ديكلاراسيون هادوك هما سون دي ديكلاراسيون ولكن ماشي ديكلاراسيون اون ديتاي. بحال ياش دي documents internationaux prévus par les conventions internationales auxquelles le Maroc adhère. Ça veut dire il y en a des documents اللي هما internationaux اللي كيكونوا خاضعين بعض الاتفاقيات او المعاهدات التجاريه او لا هذاك دوليه اللي المغرب منخرط في ديك هاد الوثائق، مثلا بحال كارني اطا او لا مثلا كارني تيغ ولا شي حاجه كيجيب مع الكاميون هذيك بمثابه الديكلاراسيون. كتكون المغرب متفق على ديك يعني كيقبل ديك الديكلاراسيون. وهاد كارني اطا وكارني تيغ من بعد غادي نشوفوه بالتفصيل وغنعرفوا له عاود حتى هو لي كاركتيرستيك ديالو. بحال الديكلاراسيون ديتاي شفنا لا كاركتيرستيك ديالها، هاد كارني اطا وكارني تيغ غنشوفو. اللي هنا دي ديكلاراسيون اوكازيونيل. ديكلاراسيون اوكازيونيل سو سون دي روجستر اللي عند الديوانه، واحد لامبور واحد ليكسبور، اللي كيتعملوا دي زوبيراسيون مناسباتيه بالمناسبات مناسباتيه. مناسباتيه مثلا عندك شي واحد غادي يجيب الرحل ديالو، عنده سلعه ما عندها شي كاركتير كوميرسيال، غادي يجيب المسائل ديالو كيطلب هاد الديكلاراسيون، اما لوردوناتور ولا مثلا المدير كيعطيه اوبيراسيون اوتوريزي كيدخل هاد السلعه، ولا مثلا كيكونوا هبات او لا عطيات تعطات من شي جمعيات، مثلا جمعيه رياضيه ولا جمعيه خيريه او لا مدرسه مثلا كيصيفطوا لا فورنيتور سكولير ولا شي حاجه، ولا مثلا حتى بعض الحوايج اللي كيجيو من بعض القنصليات او السفارات
كيعطيو لهم هاد في اطار التسهيلات اللي عامل المغرب في هذاك الدبلوماسي. كيعطي لهم يعملوا هاد الديكلاراسيون كازونيير ما كيكونوش كيخضعوا للديكلاراسيون اون ديتاي. بقى لنا واحد النوع اخر دي ديكلاراسيون اللي هو ديكلاراسيون établie sur les modèles. Il y en a des modèles prévus pour les actes de l'Union postale universelle UPU. هذا الموديل هذا معروف. كتجي شي سلعه عن طريق البريد، الديوانه كتكون عندها مكتب ديالها في البريد، كيجوز على طريق الديوانه ولكن بهذا الموديل هذا، موديل UPU هي ديكلاراسيون يونيفرسيل بوستال يونيفرسيل. قلنا نشوفوا واحد موديل الاخراني ديال الديكلاراسيون هو الديكلاراسيون سامبليفي. هاد الديكلاراسيون سامبليفي بحال اللي هي فيزي على سيكسيون 9 و 10 و 11 اللي في هاد اللي كيهضر على ديكلاراسيون دي تايم لايدي. كتكون شي حاجه مثلا صغيره عندها دي شونتيون ولا دي موديل ولا شي حاجه واللي لي فالور ديالهم صغير 500,000 درهم بحال هكا، كيعطيو لك اون ديكلاراسيون سامبليفي. اوليو اللي غادي تعمل ديكلاراسيون ديتاي كتعطيك ديكلاراسيون سامبليفي. الاداره كتسهل عليك، هي مسميه هذا سامبليفي، التصريح المبسط او هذا. وبهذا نكون قد اكتفينا بهذا القدر حتى نشوفوا لي ديك فورمول دو لا ديكلاراسيون بالديتاي بالضبط. نستودعكم الله وإلى الفيديو القادم إن شاء الله.